أسود الروح، فقت بشوف مكتوب بالأخبار تم احتلال من قبل ألوان الزرقاء. حضرت أسلحتي وأغراضي، بدي أهجر الدنيا البيضاء. وقفت دعيت لله وقلت له أنا مستعد تلاقيني، أنا بس بدي إياك. ثبت للعالم مين أنا، قلت إنه صعب لإنه أولادك حقيقتين شريرين. طيب بس بدي أستعمل طريقتي اللي فيها عنف، سامحني. بدي أغير العالم، بدي أقول مين انتي. حاولت كتير قالوا لي مين انتي، جاوبت أنا قلت لهم عندي مهمة، ضحكوا علي مش مستسلم. عايش مع كفار، لما انزل على الشارع بشوف علم نجمة الزرقاء. سألت يهودي ايش يدل علم الزرقاء، انا عارف انه كذاب بس خليه يحكي اذا الا حرب كلياتها كذبي. قال لي وهي هي انه النجمة بتعبر بتعطيك قوة. انا سكتت وفجأة بلشت احكي وهقوله حقيقة اسرائيل هي ابليس وحاميها الشيطان مش الله. غضبان منكو وباعتلكو الاسلام لترتعبوا مني، مصدقنيش لانه اكيد مفكرني عم بحكي اشياء غريبة. انا حلفت اذا صار عمري 50 وفيش مين رجع لله، انا راح استعمل وامسك الانجيل وافنس بكل الناس. لا انتو الكل خلطان، انت الكل ماشي غلط، الكل بيصلي وبيعرفش الحقيقة. في اسرار، في خدعات الناس تعرفاش، انا راح احكيها للناس. انا محمي من الاب، محمي من يسوع. شو عم تستنوا يا يهود؟ يسوع مش راجع، بتعرفوا ليش؟ لانكو انتو قتلتوه. اعطاكوا فرص، مش قصدي كل اليهود، انا بس بعرف الاغلب لازم يعرف مين الذي الاعظم في العالم. خلقت بين جاهلين، بيقولش يعني انه انا جاهل، انا عارف ايش لازم علي، بس بستحي وصعب كتير علي لانه اكتر من الدولة راح يكون ضدي وقدامي. مش خايف بس بدي اجمع شلل بالاول، بدي الكل يتوب للاب. ليش؟ لانه الكل ماشي غلط، فيش سلام فيش امان على الكل، فيش مؤمنين. انا بدي اذا الاخرين ما سمعونيش راح يموتوا للأبد. أنا مخصنيش، أنا راح أهتم بحالي، راح أهتم بحالي. أسود الروح ظلام موتوا، أنا فهمتكو يا احتلال، الشيطان معاكم ما شاء الله. افهموا حالي، أنا فاهم عقلكم. موتوا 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 للظلام يا كافرين، افهموا عاد يسوع اللي راح ينقذكم من الموت. خلص تأمنوا غلط، خلص تعبدوا غلط، خلص خلص.